أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكم في القصاص ولكم في القصاص حياة يا أولي حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. كتب عليكم كتب عليكم كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين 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 والأقربين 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 بالمعروف حقا على المتقين على المتقين على المتقين
فمن بدله فمن بدله بعدما سمعه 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 فإنما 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 إثمه إثمه على الذين على الذين يبدلونه يبدلونه إن الله إن الله سميع سميع عليم عليم